محمد. السلام عليكم ورحمة الله، يعطيكم العافية. أول كيفكم؟ أتمنى تكونوا بخير جميعا. طيب يا مس، صوت كأنه مس صوت واضح؟ تمام ماشي. المرة الماضية يا مس كنا بنحل أسئلة الفصل وأسئلة الوحدة. توقفنا آخر شيء بسؤال بأسئلة الوحدة اللي هو السؤال الثالث. تمام، هنكمل مع بعض. يلا. طيب يلا يا مس معي. توقفنا آخر شيء عند أنه سؤال أو عند أنه فرع. أتوقع عند الفرع واو أو الفرع زين. يا رند. يلا يا مس نبدأ بالفرع زين. بحكي لك هون يا مس رتب الأيونات إكس موجب إي ماينس سالب وآر سالب 2 وفق تناقص حجومها. يلا يا مس خلينا نرتب مع بعض. مين وفق تناقص حجومها؟ يعني من الأكبر حجم إلى الأصغر حجم. مين هون رح نبلش؟ مين الأكبر حجم منهم؟ يلا يا مس يلا معي. مين الأكبر حجم هون؟ رح نبلش. حكينا يا مس الحصة الماضية أو الحصة اللي قبل إنه دائما الأيون السالب هون بيكون دائما الأكبر حجم. هون في عندنا سالب 2، إذا رح نبلش هون الأكبر حجم اللي هو R سالب 2، بعدين اللي بعده اللي هو E سالب، بعدين اللي هو الأيون الموجب اللي هو X موجب. تمام؟ برافو عليك يا زيد، ممتاز. يلا بحكي لك ما عدد الإلكترونات المنفردة في ذرة العنصر L. وين L؟ هي ال للعناصر الانتقالية. طيب لو رتبناها مع بعض حكينا هون المجموعة الثالثة، هون الرابعة، وهي الخامسة، السادسة، وهي السابعة، وهاي حكينا كلها هاي شو؟ المجموعة الثامنة. لاحظ هون هاي 8 إلكترونات في هون 9 إلكترونات، هون 10 إلكترونات. حكينا هون بيكون 11 يعني المجموعة الأولى، وهون بيكون 12 يعني المجموعة الثانية. يلا مع بعض. شو طالب هو؟ إذا هو في المجموعة أني الثامنة عدد الإلكترونات اللي فيها كم؟ 9 إلكترونات، وفي الدورة الرابعة. يلا بده عدد الإلكترونات المنفردة. كيف رح نطلعهم؟ لازم أول شي نوزع توزيع إلكتروني يا تالا. يلا مع بعض. إذا هو في الدورة الثامنة وفي الدورة الرابعة وفي المجموعة الثامنة اللي فيه 9 إلكترونات، وحكينا إنه هو عنصر انتقالي، لأن آخر شي رح ينتهي بالفور اس وال 3 دي. 9 إلكترونات عندنا، هاي 2 هون، ضل إيش عندنا هناك؟ جيب من 2 من 9 2، ضل عندنا 7 إلكترونات هون. يلا كمل. 1s2 2s2 2b 6 3s2 3b 6. بده عدد الإلكترونات. يلا من هون من آخر شي عندنا الدي في 7 إلكترونات. يلا الدي عبارة عن 5 أفلاك، وزع فيه 7. 1 2 3 4 5 6 7. إذا 3 إلكترونات منفردة. ممتازة يا تالا، ممتازة يا تسنيم ورند، برافو عليكم. ممتازة يا تحسين، برافو عليك. تمام. يلا بحكي لك هون اكتب التوزيع الإلكتروني للأيون دي موجب 2. دي يفقد إلكترونين. طيب نروح على الدي. وين الدي موجود؟ هيو في المجموعة السادسة وبرضه انتقالي، وفي الدورة الرابعة. في الدورة الرابعة. أول شيء بنوزع توزيع إلكتروني عادي. يلا ناخده هون. حكينا في الدورة الرابعة يعني بدي ينتهي بالفور اس، وهي ال 3 دي في المجموعة السادسة، يعني هون 2 وضل هون عندنا 4. تمام؟ يلا 1 s2 2 s2 2b 6 3 s2 3b 6. لاحظوا هون يا مس حكينا هون شيء استثنائي، هذا توزيع غلط. لازم يكون شو عندنا؟ 4s1 هاي نمسحها، هذا زي اللي هو الكروم، أخذناها حالة استثنائية.
بتوزع يا مس هون. يلا بدها تصير 3D 5 4S1. تمام؟ برافو عليكم ممتازين. يلا بده يفقد كم الكترون الدي؟ بده يفقد الكترونين. من وين بده يفقدهم بالاول؟ حكينا بيفقدهم من الاس، بيروح هاي الالكترون من هون، بيروح واحد من الخمسه، شو بضل عندنا هون؟ اخر اشي 3 هون 3 دي، كم بضل؟ 4. تمام؟ 3 دي 4. برافو عليك ممتاز يا تسنيم، رائعة، ممتاز يا زيد. طيب أي العناصر الافتراضية في الجدول له أعلى كهروسلبية؟ يلا وين الجدول؟ مين اللي له أعلى كهروسلبية؟ بدي أيوه، هسه رح أعطيك ملاحظة صغيرة وسجلها عندك. العناصر النبيلة أو الغازات النبيلة لا يوجد لها كهروسلبية. إذا رجعت يا مس لدرس الكهروسلبية لو شفت الجدول راح تلاحظ إنه الجدول مش موجود، اللي هو مجموعة التامنة هاي مش موجودة. تمام؟ معناته هذا السي شو ماله؟ ملهوش كهروسلبية. تمام؟ إذا مين الأعلى شيء حيكون؟ ممتاز يا سمير، برافو عليكم اللي هو الإي. إذا هون بدي إياك تحط هاي الملاحظة عندك إنه العناصر النبيلة أو الغازات النبيلة أو المجموعة التامنة لا يوجد لها قيم كهروسلبية. إذا مين أعلى شيء بالكهروسلبية اللي هو الإي، حكينا كل ما انتقلنا من اليسار لليمين تزداد الكهروسلبية. أوكي؟ إذا هون آخر شيء هي حله اللي هو العنصر إي. برافو عليكم. طيب هسه السؤال هذا الرابع، وهذا سؤال مهم يا مس. هذا السؤال شو ماله؟ مهم جدا. مشان تحل مثل هيك أسئلة أنا بفضل نعمل العناصر هون بجدول، نضعهم وين؟ بجدول. مشان تحل مثل هيك سؤال أنا بفضل يا مس إنه تحاول تحطهم بجدول دوري. كيف يا مس؟ طيب طلع لي هون نعطيك إنه الدي 10 9 إلكترونات، وشو حكي لك؟ لديك العناصر الافتراضية الآتية المتتالية في عددها الذري، يعني ورا بعض، يعني إذا هاد 9 اللي قبله كم؟ 8 وهاد 7 وراه 9 10 11 12. تمام. كيف رح نحطهم يا مس في الجدول؟ اسفه هون هي 9 هي 10 وهون 11. خليني اضبط لك اياهم. اسفه جدا. يلا اذا هاي 9 اذا هذا 10 وهي 11 وهي 12 وهون 13. طيب يا مس كيف رح نحطهم بجدول دوري؟ طيب تعالي هون على العشرة. كلياتنا بنعرف انه عندك اللي هو العنصر النيون اللي هو العنصر النبيل، احنا حكينا هذول العناصر النبيله حكيت لك لازم تحفظهم، اللي هو الهيليوم والنيون والارجون والكريبتون. عدد الذري 10 معناته هو موجود. ايوه موجود في المجموعه الثامنه، عنصر نبيل. بدك تعمل كيف يا مس؟ هي مثلا تختار انه مثلا تحكي هون في عندك هون، او خلينا نحطهم بصفحه. يلا حكينا بيكون في عندك هون عمودين صح؟ هي الدورة الأولى، هي الدورة الثانية، هي الثالثة، وهي الرابعة. تمام؟ وعندك هون بيكون 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 هي السادسة. تمام؟ هي عندك هون 6 أعمدة، ومن الدورة الرابعة من هون ببلش عندك الانتقالي. صح؟ يلا كلياتنا بنعرف يا مس. اسفة هون خلينا امسح هاي. يلا يلا نكمل. هاي الثالثة 1 2 3 الرابعة لازم تحت. خليني اضبطهم، اضبط الجدول منيح. انا بس افترضت يا مس انه كجدول دوري. تمام؟ خليني اضبطه. وين رحنا؟ طيب معلش خلينا اعمل صفحة جديدة. معلش يلا مع بعض. يلا هاي الجدول الدوري حكينا اول عمودين وعندنا هون 6 اعمدة. 1 2 الثالث الرابع الخامس. يلا حكينا هون هي الدورة الأولى.
طيب برضه غلط معه شوي. تمام يلا هاي الثانية وهاي الثالثة. برضه هون حيكون عندك هون واحد، بعدين هون الدورة الثانية وهي الثالثة وهاي الرابعة اللي بيكون في عنا اللي هو بعدين. ليه هيك بيخرب؟ مش عارفة شو السبب يعني، بس معلش يلا معي. خلص خلينا على نفس الصفحة هون. مش عارف شو السبب بالضبط، ليه مش راضي يزبط. واحد ماشي، بس يلا خلينا نجرب هون. تمام مع بعض. هاي الدورة الأولى، هاي الثانية وهي الثالثة وهي الرابعة. طيب 1 2 3 4 5 بدنا كمان واحد، هي السادس. طيب يلا احنا بيهمنا بس هون العناصر الموجودة عندنا. حكيت لك هون العنصر اللي هو رقم الذري 10، حكيت هذا عنصر نبيل، معناته انه الاي هي في الدورة الثانية هي عنصر نبيل 10. لو وزعت توزيع الكتروني رح يطلع هون ال10، اذا هون الاي. هلا اظبطها، اذا هون الاي. تمام؟ يلا هلا اغير اللون، هي احمر. يلا لان هون الاي. تمام. يلا اللي قبله الدي، اذا هون التسعة. بعدين عندك هون اللي هو الثمانية، هون حيكون الثمانية موجود قبله، اذا هون مين؟ عنصر البي. قبل البي 7، اذا هون عنصر الاي. تمام؟ يلا بعد الاي عندنا جي اللي هو 11. خلصنا هون، وين رح نبلش في الدورة الثالثة. لو جيت وزعت توزيع الكتروني لل11 هون رح تلاحظ انه في الدورة الثالثة وفي المجموعة اللي هي الأولى. لو وزعت توزيع الكتروني عادي، اذا هون مين حيكون؟ اللي هو الجي. وزع يعني، بس رح تلاحظ انه صح انا بحكي. يلا زد برضه في المجموعة الثانية في الدورة الثالثة، اذا هون الزد. بعدين الاكس هي في المجموعة اللي هي الثالثة، اذا هون 1 2 3 4 5 6 7 هي المجموعة الثانية. تمام؟ حدا عنده لحد هسه مشكلة بالتوزيع اللي عملته؟ بس عملته على شكل جدول دوري. لو وزعت توزيع الكتروني لكل العناصر اللي هون رح هيك يكون ترتيبهم. تمام؟ يلا منيح. خلينا نبلش نحل سؤال. لاحظ هسه اذا انت رح تلاحظ بجدول الدوري رح تحل الاسئله هاي بشكل سهل جدا. نبلش باول سؤال، بيحكي لك اي عناصر يكون في مركباته الثابته ايونا له اقل حجم. بده ايون واقل حجم. مين من هاي العناصر اللي رح يكون ايون اقل حجم؟ بدك تتذكر ايون، ما دام بيحكي لك ايون وقليل حجم رح تروح للايونات الموجبه اللي بيكون ايون موجب. مين عندنا بيكون ايون موجب؟ يا اما الجي او الزد او الاكس. الاول في المجموعه الاولى رح يكون ايون واحد، في المجموعه الثانيه رح يكون ايون موجب 2، في المجموعه الثالثه رح يكون ايون موجب 3. معناته مين الايون الاصغر حجم هون؟ الاكس. برافو يا تسنيم، برافو عليك. لاحظوا بحكي لك ايون واقل حجم، يعني بدنا اياه بالموجب. مين؟ لان الاكس. برافو عليكم، ممتازين. يلا ما رقم مجموعة العنصر زد؟ بده الزد بده رقم المجموعة. وين موجود؟ بأي مجموعة زد لما مرتبنا؟ بالمجموعة الثانية. ممتاز يا راند يا زيد، برافو عليك يا مهند، لأنه هو في المجموعة الثانية. وما رقم دورة العنصر جي؟ ممتازين 3. لو ما عرفت تعمل جدول دوري من التوزيع الإلكتروني بتحل هذا الشيء. برافو عليكم، ممتاز يا تالا. يلا جيم، رتب العناصر تبعا لتناقص حجومها الذرية. أيوة أنا ليش عملت جدول؟ عشان تعرف ترتب هيك أسئلة. يلا نبلش. بده تبعا لتناقص حجومها، يعني ناخذ من الأكبر حجم إلى الأعلى أو الأقل حجم. يلا مين الأكبر حجم من بيناتهم؟ نتذكر مع بعض، كل ما انتقلنا من اليسار لليمين بده يقل الحجم، من أعلى لأسفل بده يزيد، صح؟ يلا مين أعلى واحد؟ إذا الجي. برافو عليكم، هي الجي أكبر واحد. مين وراه؟ يلا اللي هو زد. برافو. يلا مين بعده؟ الإكس. برافو عليكم. بعد الإكس
A B D E. كملها A بعدين B و D و E. برافو عليكم، ممتازين يا مس، عن جد رائعين. طيب بحكي لنا هون دال، حدد العنصر الذي له أكبر طاقة تأين ثاني. أكبر طاقة تأين ثاني. نرجع على الجدول هون. أكبر طاقة تأين ثاني حيكون، يلا بدنا نشوف. عندك الزد عنده طاقة ثانية لأنه أصلا بيكون أيون الثاني، صح؟ بيكون اللي هو زد موجب 2. الإكس إحنا بدنا ناخذ الذرات اللي بتكون آيون. إحنا شو يعني معنى طاقة تأين؟ يعني قابلية العنصر لفقد الإلكترونات. يعني بدنا ناخذ يا عنصر يا بالمجموعة الأولى يا بالثانية يا بالثالثة، تمام؟ مجموعة اللي حكينا الثانية اللي بتكون الثانية يعني حيكون الطاقة سهلة إنه نجيبها لأنه أصلا بيكون أيون موجب 2. طيب الإكس ما هو بيكون موجب 1 و2 و3، معناته مين اللي صعب يكون موجب 2 وتكون طاقته كتير عالية؟ اللي هو الجي. برافو عليكم، عن جد رائعين، ممتازين. الجي، تمام. يلا، أي الرابطتين أكثر قطبية؟ هون ما عندنا أرقام، إيش بدنا نحل؟ على المسافة بين ال A وال D وال D وال B. يلا، هاي الجدول بين ال A وال D وال B وال D، مين الأعلى قطبية؟ تكون المسافة شو مالها؟ أكبر. إذا بين ال A وال D. برافو عليكم، ممتازين، جد رائعين. أي العناصر السابقة له أعلى كهروسلبية؟ مين؟ ممتازين، الدي. برافو عليكم. طيب ليش مش الإي؟ ليه مش الإي؟ مين يحكي لي؟ ليش مش الإي؟ يا رند، لأنه غاز نبيل. برافو عليكم. إذا الأعلى كهروسلبية هو الدي. عن جد شكرا كثير لتفاعلكم معي، عن جد رائعين جدا. هذا بدل يا مس على انكم عن جد متابعين صح. شكرا يا زين. صح يا مس. اذا هيك بنكون يا مس احنا انهينا هذا الفصل وخلصنا كل تقريبا الاسئله المهمه لهذا الفصل. اليوم راح نبلش باول جزء من الفصل الجديد اللي بيحكي لنا يا مس عن، معلش هون، هي أشكال الجزيئات. رح نبلش الفصل هذا اللي بيحكي لنا عن أشكال الجزيئات. بيحكي لنا هون يا مس، درست في الصف العاشر المواد تتكون من ذرات ترتبط بعضها ببعض بروابط. حكينا إنه هاي الذرات ممكن ترتبط بروابط آيونية أو تساهمية أو فلزية. إحنا حيكون درسنا أو هذا الفصل رح ندرس عن الروابط التساهمية وكيف ممكن إحنا نشكلها عن طريق تراكيب لويس للجزيئات. حدا بتذكر شو يعني تراكيب لويس؟ كلنا بنتذكر تراكيب لويس يا مس. أنا إن شاء الله اليوم برضو راح أعطيكم شوية، راح أراجعكم فيه وراح نبلش في الدرس. الدرس اليوم بيحكي لنا يا مس عن إنه عندنا إحنا الجزيئات كيف بتترتب أو كيف تتخذ شكل فراغي في مثلا موجود في الطبيعة، كيف بيكون شكلها لهاي الجزيئات. طيب يلا رح نبلش. الدرس الأول بيحكي لنا يا مس عن نظرية، يلا، نظرية تنافر أزواج الإلكترونات أو غلاف التكافؤ. بيحكي لنا هون تتوزع الذرات المكونة للجزيء في الفراغ متخذة شكلا فراغيا تصل به إلى إيش؟ إلى حالة أكثر استقرار وثبات. مثلا لما أجي أسألك يا مس ليش هذا الجزيء بيتاخذ هذا الشكل أو شكل معين، شو السبب؟ هذا الشكل يا مس اللي هو متخذه راح يوصله إلى حالة الأكثر استقرار وأكثر ثبات. شو يعني حالة أكثر استقرار وأكثر ثبات؟ معناه إنه راح يكون التنافر بين الإلكترونات أقل ما يمكن، لهيك بنصل إلى حد الأدنى من الطاقة، حيكون طاقته كتير قليلة، يعني هو مستقر، يعني ثابت، وأكبر تجاذب بين الذرات. إذا بده يكون أقل تنافر وأكبر تجاذب بين الذرات.
تتوزع الذرات المكونة الجزيء في الفراغ متخذة شكلا فراغيا، يعني كل جزيء يمس له شكل معين. بهذا الفصل بدنا ندرسه. طيب ليش هذا الجزيء بيتخذ هذا الشكل الخاص؟ ليه؟ حتى يوصل فيه لشو؟ لحالة أكثر استقرار وثبات. شو يعني حالة أكثر استقرار وثبات؟ يعني بده يوصل إنه يكون التنافر بين الإلكترونات أقل ما يمكن، يعني حد أدنى من الطاقة، يعني هيك بكون فيش طاقة كتير كبيرة، طاقته متدنية، يعني في ثبات في استقرار وتجاذب أكبر بين الذرات. إذا هاي الإشي اللي بدي يوصل له أي جزيء في الطبيعة، بدي يتخذ شكل فراغي معين بيصل فيه للثبات والاستقرار. شو يعني ثبات واستقرار؟ هيو تنافر أقل، حد أدنى من الطاقة، وتجاذب بين الذرات أكبر ما يمكن. تمام؟ قبل ما نبلش بهاي النظرية، هاي النظرية بس هي اللي راح تبين لنا شو شكل كل من الجزيئات الموجودة عندنا في الطبيعة. راح أراجع معكم شو يعني تركيب لويس. تمام؟ راح نراجع مع بعض شو يعني تركيب لويس، نتذكرها مع بعض. خلينا ناخذ مثال. مثلا عندي الجزيء BCl3، كيف راح نرسمه بتركيب لويس؟ هي عندك BCl3. هذا الدرس يا مس معتمد كتير على تركيب لويس، وكيف راح تكتب هذا الجزيء حسب تركيب لويس. يلا كيف راح نكتبه؟ أول شيء لازم يكون عندك البي عدده الذري، والسي ال شو عدده الذري. نعرف احنا السي ال 17، البي يا مس عبارة عن 5. تمام؟ البي أتوقع 5. ممكن تتأكدوا لي من الجدول الدوري يا مس لو سمحتوا؟ البي 5. يلا يا مس معلش تأكدوا لي. يلا راح أبلش أنا بتوزيع الاتش اللي هو السي ال. صح؟ تمام يا رند، برافو. شو راح تعمل؟ إذا أول شيء أول خطوة بدك تكون عارف، أو أنا بكون أصلا معطيك، أو هذه الوحدة أنا راح أكون معطيك فيها العناصر اللي هو العدد الذري لكل عنصر، أو بيكون معك الجدول الدوري أصلا. بدنا نوزع توزيع إلكتروني لكل واحد منهم. وضع نقاط حول العنصر، برافو يا مهند، صح. يلا نوزع. نبلش بالبي، 5 إلكترونات. يلا 1 S 2 2 S 2 2 B 1. صح؟ طيب السي ال يلا وين توزيعها؟ يلا 1 S 2 2 S 2 2 B 6 3 S 2 3 B كم؟ يلا 10 12 5. صح؟ يلا برافو عليكم، ممتازين. هسه بده يصير يا مس بدنا ناخذ الغلاف الخارجي من كل ذرة، بدنا ناخذ غلاف التكافؤ. وين غلاف التكافؤ؟ اللي هو الغلاف الخارجي اللي هو الأعلى N. وين الأعلى N؟ إنه هون عندنا الاثنين، لأن هون هي 2 S و 2 B، هذا الغلاف الخارجي. عندي السي ال هي 3 S و 3 B. تمام؟ بدي إياك تعرفوا في إشي اسمه بنسميه الذرة المركزية. مين هاي الذرة المركزية؟ الذرة المركزية هي الذرة الموجودة بأقل عدد في المركب. مين هون الأقل عدد، البي ولا السي ال؟ سي أيوة البي، ممتازين. إذا هاي بنسميها ذرة مركزية. ليش سميها مركزية؟ إنها حتكون يمس في الوسط. هاي موجودة في الوسط. إذا ذرة مركزية هي ذرة موجودة بأقل عدد. تمام؟ إذا هون البي. طيب راح نيجي هاي البي، كم عدد التكافؤ تبعها؟ كم عدد التكافؤ؟ عندك اللي هو 3. ممتاز يا مهند. ناخذ مثلا هذول الثلاث الكترونات بنشكلهم على شكل نقاط، تركيب لويس اذا حيكون على شكل نقاط. كيف راح نوزعهم؟ راح نوزعهم حوالين البي او ذره مركزيه. هاي النقطه الاولى، هاي الثانيه، وهاي الثالثه. تمام؟ يلا حيتوزع كم حوالين البي؟ 3 ذرات من السي ال. هاي عندك سي ال هون، وهاي سي ال هون، وهاي سي ال الثالثه. كل سي ال كم عدد تكافؤ له؟ 7 الكترونات. ممتاز يا ليث. راح نوزعهم حوالين السي ال، كل واحدة من السي الات. يلا 1 2 3 4 5 6، وهي السابعة أنا حطيته هون. برضو هاي 1 2
3 4 5 6 وهي السابعة حطيته هون. 1 2 3 4 5 6 وهي السابعة حطيته هون. نغير اللون. يلا. مشان يا مس يتشكل المركب لا هذا بيقدر يفقد ولا هذاك بيقدر يفقد ولا هذا بيكسب ولا هذاك بيكسب. شو راح يصير هون عندنا؟ راح يصير في عندنا تشارك، رابطة تساهمية ليس. برافو عليك. البي من هاي الجهة راح يرتبط مع السي ال، والبي من هاي الجهة راح يرتبط مع السي ال، ومن هاي الجهة راح يرتبط مع السي ال. إذا بترجع بتلاحظ بتلاقي كل واحد منهم بيوصل لحالة الاستقرار، بصير يشبه كل واحد منهم عنصر نبيل في التوزيع الإلكتروني حوله. تمام؟ إذا هون عمل رابطة ومن هون رابطة. كيف صار شكلها يا مس؟ هاي شكل تراكيب لوز، هي بي سي ال سي ال، هاي سي ال. تمام؟ تمام. هيك احنا بنكون مذكرنا شو اللي هو تراكيب لوز. هسه من هون بدنا نبلش نعرف شو هي أشكال الجزيئات. أنا راح أعطيك إياهم واحدة واحدة، بعدين راح أعطيك إياهم بجدول ملخص بشكل كتير حلو وراح يساعدك كتير بالحل. بس أنا عشان أفهمك إياهم واحدة واحدة لازم أعطيك إياهم يعني شوي شوي، بعدين راح أعطيك إياهم بجدول. تمام؟ تمام. هيك خلصت الوقت. خلينا نبلش بنظرية تنافر الأزواج. شو يعني نظرية تنافر الأزواج؟ احنا حكينا إنه هاي النظرية يا مس هي اللي ساعدت على وصول إلى الأشكال الجزيئات. طيب على شو بتنص أو شو بتفترض هاي النظرية؟ خلينا نيجي لهون. بحكي لنا يا مس تفترض نظرية تنافر أزواج الإلكترون غلاف التكافؤ، هاي اسمها كامل، على شو بتنص؟ أن أزواج الإلكترونات تتخذ ترتيبا فراغيا حول الذرة المركزية. عرفنا شو الذرة المركزية؟ والإلكترونات اللي حواليها زي ما احنا شفنا هون، هاي الإلكترونات اللي حواليها يا مس اللي هون واللي هون واللي هون وبرضه عند السي ال، تتخذ شو مالها؟ تتخذ ترتيب فراغي حول الذرة المركزية. هذا الترتيب شو بصير فيه؟ أو شو لازم يكون؟ يقلل التنافر بين أزواج الإلكترونات إلى حده الأدنى عشان يوصل لحالة الثبات. وهذا يشمل أزواج الإلكترونات الرابطة وغير الرابطة. راح أفهمك شو يعني غير الرابطة كمان شوي. في غلاف التكافؤ للذرة. ويكون التنافر أقل ما يمكن عندما شو؟ تكون الزاوية بين أزواج الإلكترونات أكبر ما يمكن، فيصبح الجزيء أكثر استقرار ويمتلك أقل طاقة. معناته هون الشرط إنه يتوزع الإلكترونات حول الذرة المركزية، يكون التنافر أقل ما يمكن، وتكون الزاوية بين الإلكترونات شو؟ أكبر ما يمكن. في هون هنا شرطين عشان يوصل لحالة الاستقرار. تمام؟ هذا الدرس بس فيه شوية حفظ، إن أنت بس بدك تحفظ شو اسمه هذا الشكل. الأهم إنك تعرف كيف ترسمه، واسمه الشكل أنت بدك تحفظه، لازم تحفظه. نبلش بأول شكل عندنا اللي هو اسمه شكل الخط. ناخذ مثال عليه البي اي سي ال 2. أنا راح أعطيك إياه مفصل. هاي البي سي ال 2 أو بي اي، كأنه بي اي. أيوه بي اي. تمام. يلا بي اي سي ال 2. حكيت لك أول شيء لازم ترسمها حسب تراكيب لوز. هي البي اي وهي السي ال. هذا 4 كأنه عرض الذري هون 17. ممتاز يا رند، برافو معي. يلا وزعي. 1 اس 2 2 اس 2. برافو يا مس. يلا هون السي ال 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 5. ممتاز يا مهند. يلا مين الذرة المركزية؟ نبلش بالذرة المركزية. مين؟ اللي هي البي اي يا يزيد. برافو. هي الذرة المركزية البي اي. كم عدد تكافؤ عندها؟ اللي هو أعلى غلاف مين؟ الاس. أيوه الاس. أيوه 2 اس 2. إذا عندنا هون كم إلكترون؟ إلكترونين هي بشكل لويس عبارة عن نقطتين. برافو عليكم.
كم سي ال حواليها؟ سي ال تنتين، هاي وحدة من هون، حطيت وحدة من هون، تمام. طيب هون تنتين يا يزيد، برافو. يلا كم عدد تكافؤ للسي ال؟ 7. يلا 1 2 3 4 5 6، هاي 7 هون، 1 2 3 4 5 6 وهي 7 هون، رح تشكل رابطة يلا من هون ورابطة شو؟ من هون، تمام؟ لاحظ يا مس انه كل الاشياء او كل الالكترونات اللي حوالين الذرة المركزية شو مالها؟ تشاركت. ايوه رح يصير عندنا روابط تساهمية او تشاركية، برافو عليك. هذا الشكل يا مس لما يكون في عندك ذرة مركزية حواليها ذرتين بشكل عام، يعني حيكون مثلا عندك A ذرة مركزية، B2 انك ذرة مركزية وحواليها ذرتين، حيكون الشكل العام إلها يا مس اسمه الشكل العام، اسمه خطي. شو اسمه الشكل؟ الشكل الخطي. هذا يا مس بدك تحفظه. لما يكون عندك المركب على شكل A B2 يعني ذرة مركزية وحواليها ذرتين، حيكون يا مس على شكل شو؟ اسمه خطي. معلش يا مس أنا أخذت شوي جزء من الحصة اللي بعدها، معلش تحملني 5 دقايق. صار الشكل العام شو اسمه؟ شكل الخطي. بدك تحفظ كمان الزاوية. بحكي لك يا مس، تذكر لما قلنا قبل شوي عن النظرية، بده يكون الإلكترونات التنافر بيناتهم أقل ما يمكن، والزاوية بيناتهم أكبر ما يمكن. بحكي لك يا مس أكبر زاوية ممكن تشكل أقل تنافر هي الزاوية 180 درجة، عشان يكون عندنا هون الشكل مستقر ووصل إلى حالة الثبات. إذا هون الزاوية حتكون كم؟ 180 درجة، تمام؟ طيب هون ايش كمان إذا مسألة، إذا في عندك سؤال زي هيك شو بسألك؟ أول سؤال بسألك إياه شو الشكل العام لهذا الجزيء؟ بدك تحكي لي شكله خطي. اثنين بحكي لك شو الزاوية؟ بدك تحفظها، حيكون 180 إذا خطي إذا 180. السؤال الثالث ممكن أسألك إياه، بحكي لك ما عدد أزواج الإلكترونات الغير رابطة. طيب عشان أفهمك شو يعني أزواج الإلكترونات غير رابطة، تعالي هون هذا له خاص بشو؟ هذا السؤال له خاص فقط بالذرة المركزية. تجيني على الذرة المركزية هون في عنده يمس ايش بنسميه ازواج رابطة، وفي عندنا ازواج الكترونات غير رابطة. الرابطة اللي هي الازواج اللي بترتبط مع الذرات اللي حولها. عندك هون زوج، هي زوج وهي زوج، لأن هذول مرتبطين فبنسميهم ازواج رابطة. اما الازواج الغير رابطة حيكون لهم متوزعات مثلا حوالين البي اي، بس هون ايش يعني ما احنا ما عندناش اشياء متوزعه حول البي اي، معناته هون في عندنا ازواج غير رابطه؟ لا ما عندنا، تمام؟ اذا في اسرح الامثله اللي جاي راح تلاقي انه في عندنا ازواج غير رابطه، بس هذا السؤال كثير مهم انك تكون عارفه، تكون عارف شو يعني ازواج رابطه. ازواج رابطه يعني حتكون مرتبطه بالذرات اللي حواليها. الغير رابطه حتكون متوزعه حوالين الذره المركزيه مش مرتبطه بشيء، تمام؟ هون يا مس لحد هسه تمام الوضع؟ برافو، تمام. رح ناخذ بس مثال ثاني معناته رح ننهي بعديها الحصه، بس مثال ثاني تحملوني معلش يا مس. طيب يلا يلا طيب هيك خلصنا احنا الخطي. ناخذ مثال ثاني، هي شكل الخطي يا مس، هي شكل الخطي وهيك رح نكون رسمينه، تمام؟ لان هي الرسمه شو مالها؟ لازم تكونوا عارفين اذا الخطي حيكون هيك الرسمه، تمام؟ 5 انا رح احتاج بس 5. يلا نيجي على المثال الثاني اللي هو البي سي ال 3 اللي احنا قبل شوي اخذناه، تمام يا مس؟ يلا ما بكتب
يلا تذكر قبل شوي مثل ما رسمناه صح؟ البي سي ال 3 وزعنا البي وحواليها 3 ذرات من السي ال. حكينا يا مس ارتبطت من هون تنتين من هون تنتين من هون تنتين. تمام؟ إذا حوالينا ذرة مركزية كلياتهم شو مالهم؟ ارتبطوا. لما يكون عندك يا مس هيك 3 ذرة، عندنا ذرة مركزية هي الايه بشكل عام وحواليها 3 ذرات، هي شكل عام إلها، بدي يكون الشكل شو اسمه؟ تعال لهون. بنسميه اسفة وين احنا مثلث متوازي او متساوي الاضلاع. اذا حكينا هون لما يكون عندك ذرة مركزية وحواليها 3 ذرات، واحنا عرفنا كيف رسمناهم قبل شوي، بده يكون اسمه يمس الشكل شو؟ مثلث متساوي الاضلاع. شو الزاوية ما بين هاي الروابط او ما بين هاي الالكترون او زوج الالكترونات؟ حتكون الزاوية 120. من اول سؤال بسألك اياه الشكل العام. الشكل العام راح تحكي لي شو؟ مثلث متساوي الأضلاع. اثنين راح أسألك عن الزاوية، بدك تكون حافظها. الزاوية كم؟ 120 درجة. تمام؟ 120 درجة. ثلاثة راح أكون سائلك عن شو الإلكترونات أو زوج الإلكترونات الغير رابطة. عندنا هون مثل أزواج إلكترونات غير رابطة لا يوجد ممتاز يا رند، هون لا يوجد. معناته هون الأهم 3 أسئلة بدك تكون عارفهم: الشكل العام، الزاوية، والأزواج الإلكترونات الغير رابطة. كيف بدي الرسم هذا الشكل؟ هيك يا مس، أو أنا بعطيك إياه مثلا هي البي هيك سي ال سي ال سي ال. رح تحكي لي أكبر زاوية بتشكل أكبر ثبات وأقل تنافل هي 120 درجة. تمام؟ هاي شكل المثلث متساوي الأضلاع. متى بيكون هيك شكل؟ لما يكون عندك ذرة واحدة مركزية وحواليها 3 ذرات من عنصر آخر. تمام؟ لحد هون بس بننهي الدرس. إن شاء الله الحصة الجاية راح نكمل الأشكال، وراح أعطيكم إياه بجدول ملخص لكل الدرس. يعطيكم ألف عافية ونشوفكم إن شاء الله. سلام.